في إحدى الأيام عاش رسام مشهور في مدينة معينة، حيث كانت أعماله الفنية تجذب آلاف الزوار إلى معرضه الفني الذي كان يعتبر واحداً من أبرز معالم المدينة الثقافية. كانت لوحاته تحكي قصصاً مدهشة تنبض بالحياة، ما جعل الناس يقدرونه ويحترمونه كفنان موهوب. ومع ذلك، في يوم ما تغيرت نظرة الرسام إلى نفسه وإلى علاقته مع الناس. بدأ يشعر بالشك والتردد، حيث اعتقد أن الثناء الذي كان يتلقاه أمامه كان مجرد لوقاحة وتكذيب لحقيقة أعماله الفنية. في حين كان يظن أن النقاد يتحدثون عن أخطاء أعماله خلف ظهره، هذه الأفكار المتراودة كانت دائما تلقي بظلالها السوداء على عقله وتعكر مزاجه. في اليوم التالي استيقظ مبكرا بقلب مثقل بالهموم، ورغم تعبه الجسدي وضيق الوقت قرر أن يخرج ويواجه تحديات الحياة. أخذ إحدى لوحاته المفضلة وانطلق نحو التقاطع المزدحم في مدينته، حيث أخذ يرسم بكل انسجام وتركيز، ولكن القلق والشك لا زالا يؤرقانه. بينما كان يعمل على لوحته لم يتمالك الرسام شعوره بالقلق والتوتر، فقرر أن يترك رسالة لمن يمر من هناك. فوضع لوحته مع ملاحظة مكتوبة تحتها، مطالبا أي شخص يجد خطأ في اللوحة بوضع علامة عليه. وفي المساء عندما ذهب إلى الساحة ليرى اللوحة شعر بالحزن الشديد، حيث وجد مئات العلامات على لوحته. كانت كل علامة تشير إلى خطأ في رؤيته الفنية، وبدا له أنه أصبح موضع سخرية واستهزاء من قبل الناس. هذا الاكتشاف أحدث خيبة أمل كبيرة في نفسه، وبصمت التقط لوحته وعاد إلى المنزل. هذه الحادثة أثرت عليه سلبا بشكل كبير، حيث شعر بالإحباط واليأس، وتوقف عن الرسم وبدأ يخجل من مقابلة الناس. شعور بالعزلة والفشل يسيطران على حياته، وبدأت روح الإبداع تتلاشى ببطء داخله. فكانت لوحته الأخيرة تظهر مدى تأثره السلبي وانعكاسه على فنه الراقي. في أحد الأيام جاء صديق الرسام لمقابلته. عندما رأى مظهره المتردد والمنزعج، بمجرد أن رآه أدرك صديقه الحالة النفسية التي يمر بها، وسأله بصوت هادئ عن السبب وراء ذلك الاضطراب. في حوار مفتوح وصادق روى الرسام الحادثة بأكملها لصديقه، وبينما كان يتحدث تعكرت ملامح وجهه بالحزن ولمعت دموع الإحباط في عينيه. استمع صديقه بتفهم واهتمام، ثم اقترح عليه فكرة جديدة. قال صديق الرسام بابتسامة مشجعة: فلنجرب شيئا مختلفا، ضع لوحة جديدة عند ذلك التقاطع، ولكن هذه المرة مع ملاحظة مختلفة. وباستسلام وموافقة من الرسام توجه في صباح اليوم التالي لتحقيق التجربة الجديدة. وفي ذلك الصباح وضع الرسام لوحة جديدة عند التقاطع، مصحوبة بملاحظة تطلب تصحيح أي خطأ ممكن. في المساء عاد الرسام وصديقه لتفقد اللوحة، وكانت لا تزال كما وضعها. وفي الصباح التالي فوجئ الرسام برؤية اللوحة كما كانت، وهذا جعله يفكر بعمق. صديقه لاحظ دهشته وقال بابتسامة: هل فهمت الدرس؟ يمكن لأي أحمق أن يجد الأخطاء، ولكن الحكمة في تصحيحها قد تكون نادرة جدا، فلا داعي لاستشارة أولئك الذين لا يملكون القدرة أو الرغبة في تطوير أنفسهم. لذا
فلا داعي لأخذ آراء الأشخاص الذين يسعون فقط إلى العثور على الأخطاء في الآخرين وإذلالهم، خصوصاً عندما يفتقرون إلى الوقت أو المعرفة الكافية لتحسين أنفسهم. يجب عليك أن تدرك أن الخطأ ليس في لوحتك، بل في طريقة تعامل هؤلاء الأشخاص معك. عندما تطلب النصيحة من الآخرين في الحياة، قد تواجه بشكل طبيعي النقد والشك، تماماً كما فعل الرسام الشهير. يسارع بعض الأشخاص إلى الإشارة إلى العيوب والأخطاء دون أن يكون لديهم المعرفة أو الدافع اللازمين لتحسين الأمور. فلا تسمح لسلبيتهم بإحباطك أو إضعاف عزيمتك، بل اعتبر كل تعليق كفرصة للنمو والتحسين، واستمع بفهم وتفاؤل. علاوة على ذلك، يجب أن تثق في قدرتك على تقدير قيمة أعمالك الفنية بنفسك، وأن تتذكر أن الفن هو تعبير شخصي ينبع من داخلك ويعبر عن رؤيتك الفنية الفريدة. لذلك، فليس كل ما يقال لك يجب أن يؤثر فيك، بل اسعى إلى الاستفادة من التعليقات البناءة التي تساعدك على التطور والنمو كفنان. كما ترى في الحياة وفي حياتك، ابحث عن أولئك الذين يدعمونك حقاً ويؤمنون بإمكانياتك ويرغبون في مساعدتك على النمو. هؤلاء هم الأشخاص الذين يجب أن يكون لرأيهم وزن في حياتك. لا تغفل أبداً عن شغفك والحب الذي لديك لما تؤمن به في نفسك، لأن ثقتك بنفسك غالباً ما تكون أقوى قوة تدفعك للأمام. واصل تركيزك على أهدافك ولا تدع الرافضين يعيقونك. رحلتك فريدة من نوعها، وأنت وحدك من يستطيع تحديد نجاحك. ابقى مرناً، كن صادقاً مع شغفك، وسيتبع ذلك النجاح. في الحياة يعتمد التقدم والنجاح بشكل كبير على الدعم والتشجيع الذي نتلقاه من الآخرين. فعندما يكون هناك أشخاص يؤمنون بقدراتنا ويدعموننا في مسيرتنا، يمكننا تحقيق إنجازات كبيرة. لذا يجب أن نكون حذرين في اختيار الأشخاص الذين نستمع إلى آرائهم ونأخذ نصائحهم بعين الاعتبار، فقد يكون لهم تأثير كبير على مسار حياتنا. إلى جانب ذلك، يجب أن نحترم شغفنا وأحلامنا ونسعى جاهدين لتحقيقها. بغض النظر عما يقوله الآخرون، فالثقة بالنفس هي مفتاح النجاح، وعلينا أن نكون واثقين من قدرتنا على تحقيق أحلامنا وتحقيق أهدافنا. علاوة على ذلك، يجب أن نتعلم كيف نتعامل مع الانتقادات والرفض بشكل بناء. فقد يكون الفشل والتحديات جزءاً لا يتجزأ من رحلتنا نحو النجاح. علينا أن نستفيد من هذه التجارب لننمو ونتطور، ونستمر في السعي نحو تحقيق أهدافنا بإصرار وإيمان. علينا أن نحافظ على توازن بين استماعنا لآراء الآخرين والاحتفاظ بثقتنا بأنفسنا. وعلى الرغم من التحديات التي قد نواجهها، يجب أن نظل ملتزمين بمسارنا ونواصل السعي نحو تحقيق أحلامنا وأهدافنا.